أنا يوسف. الناس كيعرفوني بولد الدوار اللي ولد دار قديمة على جدو. الناس كانوا كيقولوا عليها باللي ملعونة وأنها كتشهد حوايج ماشي هما هادوك، لكن ما كنتش كنصدق بحال هاد الأمور هادي. كنت كنفكر ديما أن هادشي غير أساطير قديمة وصافي، وأن الناس كتخاف من خيالها. ولكن اللي ما كنتش عارف هو أن هاد الدار غتبدل حياتي إلى الأبد وتوريني أشنو يعني فعلا تعيش وسط اللعنة. حياتي كانت هانية في الأول حتى جا داك النهار اللي غيدخل فيه داك القتل كحل حياتي ويفتح لي أبواب ماشي ديال البشر ولكن ديال عالم مخبي بالعتمة واللي هو عالم الجن. واحد النهار وأنا راجع من السوق شفت واحد القط كحل كان جالس قدام باب الدار ديالي وعينيه كيلمعو بحال شي ضو غريب، بحال شي نور خافت كيخرج منهم. وقفت قدامو بحال الا شي حاجه كتمنعني نتحرك. كان كيشوف فيا بطريقه ما طبيعياش، ولكن قلت مع راسي مجرد قط جاي وصافي. ديتو معايا للدار وكلتو. ما كانش كيتحرك بزاف، غير تابعني في الدار. المهم الليل طاح وانا في الفراش كنحاول الناس، ولكن ديك الليله كان الجو مختلف بزاف، بحال الا الدار كانت كتنفس معايا، وصوت الريح اللي كيضرب في النوافذ كان كيخلع، واصوات خفيفه بحال شي واحد كيدور معايا في الدار، ولكن ما كاين حد. كنت كنقول مع راسي غير تخيلات وصافي، ولكن القلب ديالي كان كيدق بسرعه. في واحد اللحظه حسيت بشي بروده كتسير فوق رجليا. فتحت عيني بسرعه وتلفت نقلقت جالس فوق رجليا كيشوفني بعينيه اللي فيهم شي حاجه ما مفهوماش. كان كيبان بحال الا عينيه كانوا اعمق من ديال البشر، بحال شي عالم مخبي وسطهم. تحركت بشويه ولكن القط ما تحركش، بقى كيشوف فيه بحال الا كيبغي يقول شي حاجه ولكن بلا صوت. من ذاك النهار بدات كوابيس كتحاصرني. كنت كل ليله كنشوف نفس الكابوس. كنت كنشوف انني وسط الدار، ولكن الدار كتحول لمكان مظلم، الحيطان مشققه والدخان كيعمر الغرفه. كنت كنحاول نخرج ولكن شي حاجه خفيه كانت كتمنعني. ومن فوق هادشي كامل داك القط كان كيتبعني في كل زاويه في الحلم. كنت كنفيق عرقان والخوف كيملي صدري، مبقيتش قادر نفهم ولا شي حاجه اكبر بدا كيتقرب ليا. حياتي اليوميه ما بقاش فيها داك الهدوء ديالها من قبل. كنت كنحس بالوحده اكثر من العاده، والدار بدات كتحول. كل مره كنت كندخل لشي غرفه كنت كنحس بعيون كتشوفني من الظلام، وفي كل مره كنت كنلقى داك القط جالس في شي زاويه كيشوفني بنفس النظره واللي كانت كتزيد الرعب في قلبي. وهنا بديت كنفهم ان هادشي ماشي عادي. من بعد داك النهار اللي دخل فيه القط الاسود للدار ديالي كلشي بدا كيخرج على السيطره. كنت كنحاول نتجاهل هاد الاحساس بالخوف واللي كيحاصرني ديما، ولكن كل ما دازت الايام كنت كندخل في دوامه جديده من الرعب. كان كلشي كيبان عادي في النهار، لكن فاش كيطيح الليل الدار كلها كتبدل. وفي الليل كنت كنسمع انين بعيد بحال الا الدار كتنفس في سريه. حد الليله وانا ناعس فوق الفراش حسيت بشي بروده كتضربني من التحت بحال الا كنت ناعس فوق الثلج. فتحت عيني بشويه وكنت غادي نحاول نرقد، ولكن واحد الصوت صغير، صوت رقيق، ولكن ذاك الصوت كان متواصل بحال شي واحد كيدق عليا ولكن بلا قوه، وكأنه بغى ينبهني بشي حاجه كبيره. حسيت بالدم كيحبس في العروق ديالي والعرق بدا كيهبط من جبيني بلا ما نحس. نط بغيت نشوف شكون كيدق. فتحت الباب ببطء ولكن الدار كلها كانت غارقه بالظلام، غير صوت الريح اللي كان كيصفر من بعيد وكأنها كتمر وسط شي ممرات خاويه. ولكن منين رجعت للفراش حسيت بشي حاجه وقفات خلفي. كنت حاسس براسي مراقب. تلفت ما شفت والو، ولكن هنا شفت داك القط عاوتاني كان ناعس في واحد القنت في البيت عندي، وكان كيشوف شي شوفات ماشي هما هادوك، وكأنه كيشوف شي حاجه ما كنشوفهاش انايا. قربت شويه بشويه، القط باقي ما كيتحركش، ولكن من وصلت وقربت ليه فجأة عينيه لمعات بحال الشعلة ديال البريكة، وبدا كيصدر صوت غريب بحال واحد الصوت خفيف جا من قاع بطنو. كان الصوت فيه همس ماشي عادي،
كيدخل في ودني بطريقه كترجعك بحال راك في وسط شي طقوس سحريه قديمه. من بعد لحظه قصيره لقيت دور راسو بجهتي وحط عينيه في عيوني، وانا حسيت براسي ثقيل. راس بدا كيدور وشي ضباب كتيف بدا كيكسر النظره ديالي. بديت كنشوف قدامي بلا وضوح، ولكن اللي كان واضح هو شي ظل طويل كيتحرك ورايا وكان كيتقرب شويه بشويه. حسيت برياح بارده كضربني من كل جهه، وداك الظل بدا كيبان بوضوح اكثر. كان ديال واحد الشخص، ولكن ما كانش بشر عادي. ملامحه كانت مشوهه وكأنها ممزوجه مع الظلام نفسه. ما عنده لا عينين لا فم، غير وجه غاوي. كان كيتقرب مني بحال الحلم، ولكن الاحساس كان حقيقي بزاف. بديت كنسمع الصوت هامس قريب من ودني، بحال داك الصوت ديال الجن اللي كنسمعو في القصص القديمه واللي كنت كنسمع في الدوار. لقيت بقى كيشوف فيا بلا ما يرمش، وكأنه كيجرني لشي عالم اخر، عالم ديال الجن والعفاريت. فاش فقت لقيت روحي مغطي بالعرق وقلبي كيدق بسرعه. الغرفه كانت بارده بزاف، وكنت باقي حاس بالهواء بارد كيدوز على وجهي. ولكن داك اللي كان كيخلعني اكثر هو داك الشعور. كنت واقف حدايا طول الليل كتشوفني وكتراقبني وانا ناعس. الشي اللي زادني رعب هو انني لقيت باب الغرفه مفتوح، وانا متاكد بلي سديتو قبل ما نرقد. كل ليله من بعد الامور كانت كتزاد سوء. الدار ولات مكان مرعب. كل مره كنت كندخل لشي غرفه كنت كنحس بشي حركه في الزاويه ديال العين ديالي، وكأن شي مخلوق صغير كيتحرك بسرعه في الظلام. كنت كنسمع الاصوات ديال خطوات خفيفه في الليل، والصوت ديال الريح ما بقاش عادي، ولا كيبان لي بحال الا فيه كلمات مخبأه وسطو. واحد النهار قررت نعيط على واحد السيده عندنا في الدوار، واحد المراه كبيره معروفه في الدوار بانها كتعرف الهضره على هذا النوع من الامور. مشيت عندها وحكيت ليها كل شيء بالتفاصيل، على القط، على الكوابيس والاصوات اللي كنسمع بالليل. بقات كتشوف فيا بعينين صغار وعامرين بالحذر، وقالت لي ولدي داك اللي دخل ديال الدار ماشي قط عادي. هذا اللي كتشوف راه جني ساكن في القط، ما غاديش يخليك تمشي حتى يوصل للغرض ديالو. داك القط كان مرسل ووراه قوه مخفيه ما كنتش قادر نشوفها بوضوح. المرأة الكبيرة قالت لي باش تهرب منه خاصك تكتشف شكون اللي جا معاه. هاد الجني ماشي بوحدو، راه مربوط بشي حاجه قديمه، شي حاجه مدفونه من تحت الارض هادي سنين طويله. فاش رجعت للدار كلشي كان كيبان مختلف، ولكن داك القط كان كيتبعني في كل خطوه. كان كيشوفني بنفس العيون، نفس العيون اللي كان كيشوفني فيهم من قبل. عرفت في ديك اللحظه باللي الحل الوحيد هو مواجهه هاد العالم اللي بدا كيخترق لي حياتي، اللي هو عالم الجن واللي كان مخبي وسط هاد القط هذا. بعد ما الهضره ديال المراه الكبيره اللي قالت لي بان القط مسكون، حسيت ان حياتي ما غاديش ترجع طبيعيه. ومن داك النهار كنت كل ليله كنحس بالعزله اكثر، بحال الدار ولات فارغه، ولكن في الواقع هي كانت عامره بشي حاجات ماشي مرئيه. النهار كان كيمشي ببطء، ولكن فاش الليل كيطيح كانت الامور كتولي مرعبه بزاف. كنت كنسمع صوت خفيف في الارض بحال الا شي حاجه كتحرك تحت رجليا، وداك القط كان كيدير ديما جولات في الغرف عندي، كل مره وفين كنلقاه وكل مره كيفاش كيشوف فيا، ولكن ديما كان هادي بحال الا هو من الدار وانا غير ضيف عنده. واحد الليله كنت غارق في التفكير وحسيت بالتعب حيت ما كنتش ناعس بزاف. كانت الساعه تقريبا من نص ديال الليل، الجو بارد كان مغيم بزاف، والرياح كتصفر من الشراجم بحال شي نواح ديال واحد الدائيه في الظلام. قررت نطفي الشمعه واللي كانت كتضوي الغرفه ونمشي نحاول نعس، ولكن قبل ما نمد يدي نطفي الشمعه شفت داك القط جالس على الباب كيشوفني وكيراقبني. عينيه كانوا كيبانوا لي بحال حفره عميقه ديال الظلام. كنت كنشوف داك الظل اللي كان شفتو في الحلم ديالي. غمضت عيني وقلت مع راسي ربما غير تعب، غير احلام وصافي. ولكن المشكل بديت تاني كنحس بالبرد كيوصلني لعظامي. الجو ولا ثقيل بحال الهواء مشبع بشي حاجه خايبه. كنت كنسمع دقات قلبي بودني وشي صوت بعيد بحال الناس كيهضروا بلا ما نقدر نفهم شنو كيقولوا. في ديك اللحظه
سمعت الصوت ديال الخطوات في السجون عندي، خطوات ثقيله جبت شمعة وشعلتها بيدي، واللي كانت كلها كانت كترعد. وخرجت برا باش نشوف شنو كاين، ولكن ما تلاقيت حد. ولكن المشكل كانت لقيت الريحه خايبه، بحال ريحه شي حاجه قديمه، بحال شي جثه ديال بنادم. الارضيه كانت بارده وكان فيها شي دبدبات غريبه، بحال شي حاجه كدور تحتي بلا ما نشوفها. قربت من الباب الرئيسي ديال الدار وسمعت دقات قويه، بحال شي حد كيضرب بقوه باش يحل. منين حليت الباب لقيت بلاصه خاويه، ما كاين حد، بحال تقول انا مصدي. ولكن في ديك اللحظه شفت الظل اللي ديما كيتبعني في الكوابيس. كان واقف بعيد شويه وسط الضباب، ما كانش قادر نميز الملامح ديالو بوضوح، غير كان طويل بزاف وشي دخان كيخرج منه. بديت كنحس براسي مسحوب، بحال الظل كينادي عليا وشي قوه كتدفعني نخرج من الدار باش نلحق عليه. مشيت واخا رجليا كانوا تقال عليا، كل خطوه كنت كنحس بالارض كتمتص القوه ديالي. منين قربت من ذاك الظل وقف وبدا كيتحرك ببطء ودخل مع ديك الغابه اللي كانت ورا الدار ديالنا. وكان الصوت ديال الريح كيخلط مع كلام غريب، همسات جاي من كل جهه. كان المكان مظلم ولكن عينيا قدروا يشوفوا الطريق، بحال شي نور خفيف كيضوي قدامي. داك الظل كان كيوقف في كل لحظه باش يتاكد انني تابعو. ولكن فاش دخلت وسط الغابه بدات الامور كتزاد غرابه. الاشجار كانوا كيبانوا ليا طوال على العاده، وكيبانوا بحال اشباح ديال ناس قديمه محبوسه في القاع. الريح بدات كدير اصوات قويه، وكانت هاد الريح مخلطه معاها ضحكات خافته جايه من الظلام. كنت كنمشي وسط الاشجار بحال راني مسحور، وكل ما تقدمت لقدام كنت كنحس بالخوف كيزيد. ولكن شي حاجه اقوى مني كانت كتدفعني نكمل. فجاه وقف الظل في بلاصه كبيره في الغابه. الارض كانت مجلخه والاشجار كانوا محنيين بحال شي حد ضغط عليهم بقوه. الظلام كان ضاير بيا من كل جهه. انا في وسط واحد الساحه كبيره، ومن وسطها كاين واحد البير قديم، بير عميق وكحل. الظل كان واقف حدا البير وكان كيدور عليه واحد الدخان ثقيل بحال السموم. كان كيسحب لي راسي انني كنحلم، ولكن هاد المره حقيقه. حسيت بالارض كتهتز من تحتي، والبير بدا كيصدر صوت غريب بحال التنهاد ديال شي مخلوق عمرو خرج للنور. في ديك اللحظه سمعت همسات الجن اللي كنت كنسمع في الكوابيس ديالي، ولكن هاد المره كانوا واضحين كانوا كيهضروا بلغه قديمه، ولكن قدرت نفهم بلي انهم كانوا كيستدعيو شي واحد من داخل البير. واحد الصوت مرعب جا من الداخل ديال البير، بحال شي مخلوق كبير بدا كيتحرك من الاعماق. بديت كنرجع اللور، ولكن الخطوات ديالي ثقيله، ما كنتش قادر نجري ولا نتحرك. ومن بعد شفت داك القد تاني هو جاي وعيني شاعلين بالنار، واقف فوق البير وكأنه كيدير طقوس ديالو. هاد اللحظة كانت كلها رعب. كنت واقف وما قدرش نتحرك، والارض من تحتي كانت كتحرك بحال اذا شي حاجه كتغلي من تحتها. وكان عندي احساس بلي اللعنه اللي كانت مع هاد القط، الظل اللي كان كيتبعني في الكوابيس، وقف قدام البير، وحركة يديه كانت كتوحي بشي طقوس قديمه، وكأنه كيستدعي شي حاجه من العالم الاخر. في ديك اللحظه الصوت جا من عمق البير، صوت غليان كيرجع صدى في الغابه كلها، وكأن الارض كلها كتنفس معاه. كنت كنسمع واحد النهاد ثقيل، السما من فوقي بدات كتحول، الضباب تكاتف والرياح ولات كدور في دوامه، والرعب كيزيد في قلبي. بديت كنحس بشي حاجه كتخرج من اعماق البير. في الاول كان غير دخان ثقيل، دخان اسود كيبان فيه شي حاجه مخبيه. ومن بعد واحد شويه طلع واحد الكيان غريب بحال الا شي مخلوق عمرو ما شاف النور، طويل بزاف وجسمه كان متشوه بحال الا مخلوق من اجزاء ديال المخلوقات مختلفه. وكان وجهه بلا ملامح، ولكن عينيه كانت كتضوي في الظلام وكأنهم عينين ديال شي جني جاي من اعماق الجحيم. والصوت ديالو كان بحال داك الصوت اللي كنسمعو في الكوابيس، ولكن هاد المره كان اقوى وكان كيجي من كل جهه. ديك اللحظه فهمت ان داكشي اللي كنت كنعيشو ماشي مجرد لعنه ديال القيط،
بل كان مربوط بشي كيان قديم بزاف، شي جني مدفون مع هاد البير من قرون. والعجوزة كانت على حق، وهاد الجني جا باش ياخد اللي بغاه، وانا كنت وسط هاد الفوضى. الظل اللي كان كيتبعني شحال هادي بدا كيتحرك مع داك الكيان الغريب، وكأنه كيعاوني يخرج من البير. القط الاسود بقى كيراقب كلشي من بعيد، وعينيه كيزيدو يشعلو كل ما قرب المخلوق يخرج. كنت محاصر، ما عرفت منين نبدا، وهاد القوة اللي كانت كتحرك حولي كانت كتحبسني في بلاصتي. الارض من تحتي كانت كتنبض بحال شي قلب، وكنت كنحس براسي عالق وسط هاد العالم ديال الضلال. في ديك اللحظة سمعت واحد الصوت داخل راسي، كان صوت هادي ولكن كان صوت مرعب في نفس الوقت. الصوت ما كانش واضح، ولكن فهمت من الهضره باللي الجني اللي خرج من البير كان كيطلب مني حاجه، كان باغي شي حاجه ديال الدم، وديما الهضره ديالهم كتكون على الدم. وقال باللي باش نخرج من هاد اللعنه خاصني نضحي بشي حاجه غاليه. فهمت باللي كان كيقصد حياتي او حياه شي واحد اخر. كنت عارف انني كنواجه شي كيان ما عندوش الرحمه. وفي هاد الوقت بدات الارض كتهز، وكان البير كان كيسحب كل الطاقه ديالو باش يكمل الطقوس اللي كان كيدير. المخلوق خرج كليا، وقف قدامي بحال جبل مظلم، والجسم ديالو كان مخلط مع الظلال، ما كنتش قادر نشوف فين كيبدا وفين كيسالي. وفي ديك اللحظه بالضبط لقات بدا كيتقرب منه بحال الا هو اللي كان غادي يسير الامور. ولقات دار واحد النظره فيا، وانا سمعت الصوت مره اخرى، ولكن هاد المره كان واضح بزاف، وقال انت اللي جبتينا، وانت اللي خاصك تحل هاد اللعنه. بديت كنحس بضغط كبير على صدري، وكان الاحساس بلي شي حاجه كتسحب مني الحياه. ما عرفت ما ندير، ما عرفت كيفاش، ولكن قررت نهرب. بديت كنجري في الغابه، وحسيت بالارض كتشقق تحت رجليا. الشجار بدات كتحرك، الرياح كانت كتضربني في كل جهه، والظلام كان كيتبعني من كل ركن. الصوت ديال الجني كان قريب مني، وكأنه ما غاديش يسمح لي نهرب. كنت كنسمع الضحكات ديال القط وسط الرياح، وكان كيبان لي راسي اني عالق في هذا الكابوس بلا مخرج. وصلت لواحد البلاصه في الغابه واللي كان فيها الضوء ديال القمره، وكان هو الامل الوحيد لي باش نخرج من هذا الظلام. ولكن قبل ما نقدر نوصل شفت كان مخلوق واقف قدامي كسد لي الطريق. عرفت في ديك اللحظه ان الهروب ما غاديش يكون هو الحل، وانني خاصني نواجه هاد الجن ونحاول نحيد اللعنه عليا باي طريقه. بديت كنفكر شنو هو الحل، شنو غادي ندير. كنت واقف قدام داك الجني، الارض تحتيا كانت كتحرك بحال شي بحر غاضب، والرياح كانت كتخلط الظلال مع الشجار، واللي كانوا كيبانوا بحال شي مخلوقات حيه كتهز دراعها الطويله باش شدني. والجني كان قريب مني، الجسد ديالو كله كان بحال الدخان كيتحرك بطريقه ماشي طبيعيه، وكانه كيتخلط مع الظلام نفسه. القط الاسود بقى بعيد كيشوف بعينيه اللي كانوا كيشعلوا بحال الشعله ديال النار، وكانت عنده واحد النظره فيها واحد السخيه عميقه، بحال الا كان عارف كلشي اللي غادي يوقع من البدايه. في ديك اللحظه حسيت انني خاصني نواجه هذا المخلوق وجها لوجه. كنت ما قادرش نهرب، ما عندي حتى مفر، وهذا الجن كان مسيطر على كلشي. كنت كنحس بالقوه ديالو كتدفعني نركع، ولكن شي حاجه في الداخل ديالي كانت كتقول لي ما تستسلمش. كنت كنقول مع راسي اللعنه بدات مني وانا اللي خاصني نحيدها. واحد الذكرى خطرت على بالي، داك النهار اللي لقيت فيه القط كنت في حاله ديال الياس، وكنت غارق في واحد العالم ديال الظلام داخلي. كنت دابا كندرك ان داك القط ما كانش عادي، وما كانش حتى مجرد جني مسكون، كان هو جسر بيني وبين هذا العالم الغريب. كلشي اللي كان كيوقع كان بسبب هذه اللحظه اللي اختارت فيها نحتفظ بهذا القط. قررت نواجه الجن مباشره، واخا كنت عارف انني كنخاطر بحياتي. جمعت الشجاعه ديالي كلها، ما كنتش عارف فين غادي نلقاها. تقدمت قدامه، الجن بقى كيوقف، عينيه كانوا كيتبعوني بحال الا كيتسنى شنو غندير. كان واحد الصوت في ودني كيقول التضحيه هي الحل الوحيد ديالك، وكان داك الصوت كيتعاود ويتكرر مع كل خطوه كنت كناخدها. كنت عارف ان التضحيه اللي كيتكلم عليها ماشي ديالي، ولكن شي حاجه كبر واللي خرج منه الجني. وحسيت بواحد القوه كتشدني بحال شي حاجه كتقول لي الرجوع مستحيل. وكان عندي احساس بلي هاد اللحظه هي الاخيره، اما نربح واما نضيع الحياه ديالي في هاد الظلام الى الابد.
فجأة لقيت الأسود بدا كيتقدم، قرب مني وصوته بدا كيخرج في ودنيا. هاد المرة لقيت ما كانش كيتكلم بحال الحيوان، بل كان فيه صوت ديال مخلوق ذكي بزاف، مخلوق كيعرف اللي جايه واللي غاديه. وقال لي اللعنه مرتبطه بروحك وانت اللي خاصك تفكها. ما كنتش فاهم شنو كيقصد، ولكن فهمت بلي الحل كاين في داك البير. مشيت حتى وصلت للحافه ديال البير، حسيت بالبرد القارس اللي كيجي من الاعماق بحال واحد الرياح جايه من العالم الاخر. شديت راسي بين يديا وحاولت نركز. كنت كنعرف انني خاصني ندير شي حاجه خطيره، شي حاجه غادي تغير مسار اللعنه. بديت كنهمس كلمات ما كنتش عارف منين جاو، بحال اذا شي واحد في داخلي كان كيملي عليا. كنت كنحس بلي الصوت ديالي كيتحول، وكانني كنت كندير واحد طقوس قديمه واللي كانت مدفونه في العقل ديالي بلا ما نعرف. الجني اللي كان واقف قدامي بدا كيتقرب اكثر، كيشوفني بحذر، وكانه هو الاخر كان كيتسنى شنو غادي ندير. لقد كان كيدور حدا البير، وعيني كانت كتشعل اكثر مع كل كلمه كنت كنقولها. في ديك اللحظه حسيت بواحد القوه كتخرج مني، كتحرر شي حاجه اللي كانت حابسه داك الجني. كانت بحال انفجار صغير، ولكن ما كانش مادي، كان بحال شي ستار ديال الظلام تزاح. وداك الجني بدا كيتراجع بشويه. الرياح اللي كانت قويه بدات كتضعف، والظلام اللي كان كيدور حوليا بدا كيتشتت. فجاه لقط طاح وسط البير، عينيه شعلوا بواحد القوه واللي عمرات المكان. وفي لحظه واحده كلشي توقف، الصوت ديال البير مشى، الرياح عدنات، والجن اللي كان قدامي طار بحال الدخان. الارض رجعات ساكنه، والاشجار اللي كانت محنيه وقفوا بلا حراك. كنت واقف بوحدي قدام البير، واللي ولا بحال حفره خاويه بلا روح. ما بقيت كنسمع والو، ما بقيت كنسمع حتى شي صوت، غير الصمت المطلق. لقيت ما بقى ليه اثار، والجن اختفى كأن عمرو ما كان. حسيت بواحد الراحه، بحال الا جبل تقال، بحال الا شي جبل فوق صدري تزاح. رجعت للدار ديالي وانا كنت عارف بلي الحياه ديالي ما غاديش ترجع كما كانت. وداك القط الاسود ما كانش مجرد حيوان، كان هو المفتاح لعالم مخفي، عالم ديال الجن واللعنات. وغاد تخلص من داك الكيان كنت عارف بلي الاثار ديالو باقي، وان الحياه ديالي غتبقى موسومه بهاد التجربه. لكن شي حاجه وحده كانت باقيه في بالي، شكون اللي جاب داك القتل لحياتي؟ واش هادشي مجرد صدفه ولا كان مخطط ليه من البدايه؟ الاسئله بقات بلا جواب، ولكن كنت عارف باللي في شي ليله اخرى ربما القطه والجن غادي يرجع ويطرق بابي مره اخرى.